شكرا للجميع. شيخنا الأخ فيصل قبل الفاصل سأل عن قضية الآن المساجد لما تكون بعيدة ومكبرة الصوت يعني مغلقة والنساء في البيت، ما هو التوجيه في هذا؟ هذه المسألة من مسائل النظر والاجتهاد. مسائل النظر والاجتهاد يعاد فيها إلى صاحب الولاية فيها، وبالتالي إذا صدر من صاحب الولاية فيها شيء وجب السمع والطاعة. ولذلك وصيتنا للجميع أن يتقربوا لله جل وعلا بالسمع والطاعة في مثل هذا الأمر، ولا يجوز للإنسان أن يفتاتل على صاحب الولاية. إذا كان هناك أسباب خاصة مثل ما ذكر الأخ فيصل، فعليه بالتقدم إلى جهة الاختصاص ويبين لهم الحال ويعرفهم به، فإن استثنوه من الأمر العام فحينئذ حصل مقصوده، فإذا لم يستثنوا فالأمر إليهم. وهذه قاعدة الشريعة في مسائل الاجتهاد، أنه يعاد فيها إلى صاحب الولاية لئلا تضطرب أحوال الناس ويحصل فيها من الشقاق والنزاع الشيء الكثير. ثم ما مصلحة ذلك الإمام أو المؤذن الذي يخالف، وبالتالي بعد ذلك تكون عاقبته فصله من الإمامة وفصله من الأذان، ويترتب عليها عقوبات عليها أو على غيره، ومن ثم لا مصلحة في مثل هذا. ولذلك أيضا إشغال وسائل التواصل العام بهذه القضية وهي مرجعها إلى صاحب ولاية ليس من الأمور المناسبة، وإنما المرجع فيها إذا كان عند الإنسان ملحوظة أو اجتهاد أو رأي أو توصية أو محاولة إقناع، فيتواصل مع المسؤول ويحاول أن يقنعه. ومراد الجميع ليس الضغط على صاحب المسؤولية بالتالي يقوم بالاستجابة لذلك الضغط، فليس هذا من الطرائق الشرعية في التعامل مع أصحاب الولايات، وإنما المراد أن يقوم صاحب الولاية باختيار ما هو أصلح تقربا لله عز وجل. فإذا قمنا، إذا كان عندي أنا رأي أو عندي مقترح أو عندي أسباب خاصة أوصلتها للمسؤول فاقتنع، وبالتالي طلب الأجر والثواب بسبب ذلك، كان مأجورا. أما محاولة أن يضغط على أصحاب الولايات بكثرة الكلام أو بتناول القضايا في وسائل الإعلام أو بوجود مظاهرات أو بغيرها، ليس هذا من المنهج الشرعي في شيء، وإنما المنهج الشرعي جعل صاحب الولاية يتقرب لله عز وجل بما يراه هو أنه الأصلح والأقرب لله جل وعلا. ولذلك فالوصية لمن كان له رأي أن يكاتب المسؤول ويتقرب لله عز وجل بذلك. وأما إشغال وسائل التواصل العام وتهييج أفراد الناس على صاحب الولاية ليس مما يحقق المصلحة الشرعية، وليس مما يتوافق مع التوجيهات الشرعية في هذا الباب. ولذلك وصيتنا للأخ فيصل إذا كان عندهم مسجد له خصوصيته كتبوا به ووضحوا أسبابه، إن حصلوا على رخصة خاصة في هذا الباب فمن الأمور المناسبة، وإذا لم يحصلوا فحينئذ قد تحقق لهم ما يرغبونه من الأجر والثواب. وبإمكان هؤلاء المرضى ونحوهم أن يستمعوا للآيات القرآنية من خلال وسائل متعددة. اليوم الوسائل من فضل الله عز وجل في القنوات وفي التسجيلات كثيرة متعددة، ويمكنهم أن يستمعوا للآيات القرآنية من خلالها. وهكذا أيضا قد يكون مثل هذا من الدواعي لجعل الناس يبكرون إلى المساجد ويحضرونها مبكرا لئلا تفوتهم الصلاة، ومن ثم يترتب عليه خير. ومن ثم فالمقصود أن التشغيب على أصحاب الولايات من خلال وسائل إعلام أو وسائل تواصل عامة ليس من الأمور المناسبة ولا مما يحقق المصلحة. أحسنت يا شيخ. الأخت لطيفة يا شيخ تسأل تقول